تتذكري جارنا يلي كان براشكوت اسمه شارات، هادي اللي كان عنده سيارة خربانة وبيضل يدفش فيها. وشو صار معه؟ في عنده بنت يمكن بتعرفيها، بليلة ما فيها ضوء قمر هربت لبرا. ليش؟ شو ليش؟ راحت تجوزت شاب وهربوا مع بعض. عن جد؟ ايه، بس أهل الشاب ما قبلوا، رجعوها على بيتها بالغصب. هيك أحسن، ما هيك؟ شبك بهارتي؟ مبين عليكي معصبة كتير. شو ها؟ مستحيل، هي تال حلوة وبتستاهل أحسن من هدول. إيه والله حرام تتزوج هيك أشكال. أبصر شو صاير، أنا متأكدة إنه متخانقة مع كنتها مثل العادة. وهلأ رح تفش خلقها بالخضرة. بتكون عم تتخيل منى بدالهم. بدي اقتلك بإيدي. هلأ انتم قلتوا لي إنه الحكيم إجا وعنده عرسان لهيتال؟ إيه صح مزبوط، بس أنت كأنه مانك مهتمة. بس أنا الوحيدة هون اللي أكلة همها، وبنتنا عم تكبر قدامنا. طبعاً إذا لسه البنت كبرت أكثر ما عاد حدا يدق بابا. اسمعي مني، لازم تدبري لها عريس هلأ بسرعة. إيه معك حق بيجال، أنا لازم أتحرك بقى. لازم ما أضيع ولا ثانية بعد اليوم. هلأ أنتوا قلتوا لي إنه الحكيم بده إيانا نروح نشوف الشاب عنده بدار الصلاة؟ إيه إيه هو هيك قالنا. لكن بسرعة اتصلي فيه، يلا مشان نشوفه. ما عاد بدي طول بالي بهالموضوع أبداً. أنا اللون المفضل عندي هو الأحمر، وهلأ عم بتعلم كيف بقدر حيك كنزة بدي أعملها لابني، رح تكون كتير حلوة. حلو، إيه؟ هاتشو! إيه سلامتك، إن شاء الله معافاية دائماً. لك لسه لهلأ ما قدرتي تعملي عملية للجيوب، معقول؟ لا لسه. إيه بتذكر كنتي تشكي منهم من أيام الجامعة، مزبوط ولا لا؟ إيه، وحتى وقتها كنتي تفركي لي راسي مثل هلأ، بس هلأ عدي أنا بترجاكي رح تتعبي إيديكي على الفاضي، باينته الوجع ما رح يخف. فيها حاجة تنقي، أنت استرخي وخليني أعرف أشتغل شغلي. إيه؟ ليكي بنتي سويتي، يلا ريحي خالتك دينبي شوي، أكيد تعبت، ما بيصير هيك بنتي، مو حلوة. قومي يلا فركي بدالها حبيبتي. حاضر أمي. أنت شو عم تحكي، شبك؟ مو بنتك حامل، بعدين بدال ما تخليها تشتغل لازم تريحيها، خليكي قاعدة بنتي.